واحد فابور قبل الوقت. كان خاصني نصبر واحد جوج سيمانات عاد نعلم على هذا الخبر هذا ديال 150 راهم فابور. المهم شفتوا الخزانة ديالي راه اخوات، راه كنبدل اغلبية الكتوبه هنايا كنبدلهم. هذوك الكتوبه حيدتهم دابا، الله كنجيب كتوبة جداد ماشي كاملين، المهم تنبدل الاغلبية. على حقيقة الاخوان ملي كنت ب6 المليون كنت الصداع، كان بزاف ديال الناس تيقول انا ماشي ديال هذا الشيء، السلام عليكم. وملي ولات فابور طيب شحال من واحد، فهمتي؟ اليوم شحال من واحد جا صونا في الدار، قالوا لي مالين الدار ملي ما كنتش تليفوني انا باش يسكت، ما اصلا درت ليه mode avion الاغلبية ديال الوقت. اليوم الصديق ديالي زهير قال لي البارح خويا السيمو كان يتعلمني راه 300 400 appel، التليفون تيصوني، رونتينا. story الجاية ونكمل الهضره. كان الاخوان يستحسن صراحة كان عليا بعد جوج سيمانات ثلاثة حتى نسالي اللي عندي في المغرب ونمشي نرجع لتايلاند ونرجع ال rythme ديالي وال sport وداك الشيء، عاد نعلن نقول الاخوان راه 150 ان شاء الله راه غادي تكون بالمجان. وما كانش عليا كاع نقول حتى شي حاجه، زعما بصراحة ما كان عليا نقول والو، نبقى ساكت حتى بنادم ينعس. واحد النهار اينوض مع الصباح غيسمع بدينا التحدي، وكما درنا في التجربة الاولى ديال خمسة ديال بدينا التحدي و déjà جمعنا 180 ديال الناس، 150 داك student كدا، وراه كلشي بالمجان، وحتى اللي كانوا بغاو يخلصوا ما خلصوش. وهذا الشيء الاخوان راني قلتو بلا ما يحاول حتى شي واحد يفورسي راسو ديال، فهمتي؟ تنجاوب على شي تليفون تلقى شي واحد تيشكي عليا خويا وخاص تجي تشوفني انا كي مقاتل، راه خير راه بزاف. شوف الاخوان، الله يرحم لكم الاخوان، حتى شي واحد ما يحاول يفورسي راسو. ما تجيش تصوني على الوالدين ديالي في الدار ويخرجوا عندك، لا خويا كاين ما كاينش، انا اعتبرني ما كاينش، انا اعتبرني مت. ويقدر التجربة ديال 150 هي تكون اخر تجربه، لان صافي درنا في المغرب ما يكفي من l'impact. اللي ما بغاش يتحرك راه ما تحتاجش تمشي في ال 150. ال 150 الاخوان راه déjà تختاروا، باقي ما كونتاكتينا حتى شي واحد. احنا دابا خدامين على السلسلة ديال خمسه. دابا راه الله استرجعت الراحه، لان راه كنا كنخدمو كي الكلاب، كنا التيشيرتات كنضربوا لهم الحساب وموجدين ال S وال L وال M وال XL، 180 من كل واحد على حساب خونا اللي غادي يجي. تا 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 تقاتلوا باش نديروا هادشي في شهر 7. ملي طرا هاد الغوات وهادشي مزيان، slow down، انا غادي نخلص، donc انا غادي نتحكم في هادشي كامل، donc انا دابا اللي كندوي. donc ملي وليت انا اللي مخلص، انا اللي كنتحكم دابا في كلشي. خويا راه باقا عندنا واحد السلسلة ديال خمسة الناس خاصها تمونطا وخاصها تصابتايتلا بكلشي. ما غاديش نحرقوا خدمتنا بخدمتنا، ماشي لان قلنا شهر 7 العطلة الصيف اجري. راه برقلو فرعون وثلاثة ديال الشباب اخرين، كانوا التجربة ديال الخمسة درناها شهر 2، 1، 2، 3. حتى التجربة هادي الجاية احتمال كبير غادي نديروها شهر 1، 2، 3 ولا قبل. المهم انت واحد النهار تنعس. قلنا الاخوان في الاول الفلوس كان الصداع، بنادم مستف في شي بلاج، قلنا فابور الصداع fois deux والضغط الضغط، فهمتي؟ الضغط. ودابا احنا خدامين على السلسلة ديال خمسة الناس. السلسلة ديال خمسة الناس فيها كاع داكشي اللي تحتاج. اصلا ال e-commerce غتحتاج PC، ما عندكش PC سير تفكر بعدا تجيب PC. هادي واحد، جيب PC، غتحل maroc.com، هادي step number 1. الاخ ولا الاخت، هاد ال 150 ديال الناس هما ناس محظوظين، والهدف من هاد ال 150 هو داكشي اللي غادي نصورو معاهم باش غادي تبيبليا باش يحرك واحد ال 100,000 ديال الناس، ماشي ال 150، وتكون هي اخر تجربه ديال هاد العبد هذا ديال يبغي impact، لان صافي راه وصلنا l'impact ال max. اللي تحرك راه تحرك، اللي ما تحركش راه ما يتحركش. باش نعطيك step ان باغي يتحرك، اولا دي خصك PC، خصك PC باش تجيك الامور ساهله. تحل maroc.com غادي تنزل على الدورة كاملة من الاول حتى الاخر. اما تجي تقول لي خويا سيمو حتى انا باغي الظروف وكذا والريح، راه ماشي كلشي كتعطاه الظروف. راه بغينا حنا علاش درنا كاع التحديات ديال 150؟ نوريك شخص من مختلف الميادين، مختلف المجالات، وكاين اللي عاطل على العمل وكاين اللي خدام في شي poste كبير، ملي غادي يريح 60 يوم غادي يركز، اجي يخلعك من داكشي اللي ممكن يديرو، باللي اي واحد ممكن يتعلم ال e-commerce، التجارة الالكترونيه. يعني الاخ انت من ورا ما غادي تتعلم التجارة الالكترونية في maroc.com غادي تكون ready وواجد انك تبدا، بلا ما تقول لي لا وانا بغيت نكون معاكم في التجربة لاني ما كنساليش. اللي ما كتساليش حياتك هذيك، قصتك هذيك، مشكلتك هذيك. راه حنا بغينا نعطيوك l'exemple ديال ها انت شتي 150 ديال الناس ملي سالاو شنو قدروا يديروا، باش انت اللي تلقى شي واحد انت خدام في شي قطاع بنكي، شي واحد بحالك، تقول وي اللي دار هذاك ندير انا، هذا دار. تلقى شي واحد بحالك، انا مدير ديال شركه، انا شي poste كدا، دارت انا ممكن نديرها. هذا هو الهدف. اما خويا بحال واحد l'appel اليوم جاوبت عليها وتندم اني كنجاوب على شي appel، خويا لا خص تديوني عافاكم كذا، انا راني خدام في شركة كبيرة في المغرب، ولكن اخويا راه ما كنساليش، خاص تفهم الظروف ديالنا. خويا حياتك هاتيك، انت راه تطريح في القهاوي وتتسالي. شحال تخدم في النهار؟ 8 السوايع، 10 السوايع، باقي عندك الوقت. ما بغيتش الاخوان نبقى نتعصب، فهمتي؟ خذ الامور حياتك هاتيك، راه قصتك هاتيك، راه انا كنحاول نعاونك كما خمسة الناس. راه ماشي الهدف هو نعاونو خمسة الناس، الهدف هو نعاونو 10,000 ديال الناس ولما لا 50,000 الناس اللي غادي يتفرجوا. السلسلة هي عما قريب حتى هي فابور فابور، السلسلة اللي جاية فابور، فيها خمسة الناس اللي من ضمنهم فرعون وبرقل وواحد السيد بناي وواحد السيد طالب جامعي وواحد المشجع ديال الوداد اللي تيسافر مع الماتش فين ما كان. هاد الناس هادو تيبان لك صورنا 76 يوم، اي جملة قلناها لهم صورناها، داكشي اللي علمناهم، داكشي باش نصحناهم، داكشي غادي تريح انت تتفرج، غتريح تفرج. غادي نحاولوا نردها في واحد 16 حلقة concentrée، غتريح تفرج في داكشي، راه بحال كنتي معانا. ولكن راه خصك غادي تتعلم حتى ال e-commerce، خصك تتعلم كلشي من A حتى Z في ديك السلسله، ولكن خصك تكون عندك الوقت باش تجلس وتتفرج وتتعلم. راه الا تعلمتي داكشي اللي في maroc.com غتولي مزيان. من ورا ما تنشر السلسلة ديال خمسة ديال الناس اللي هي مجانية 100%، راه غادي تتعلم من غير التجارة الالكترونيه، غادي تتعلم شنو علمناهم: mindset، علمناهم vision board، اشنا هي ال vision board، غتعلم to do list، كيفاش دير to do list، غتعلم كلشي، affirmation، incantation، goal setting، غتعلم كلشي. يعني كاع داكشي اللي يبقى خاصك برا التجارة الالكترونية غادي تتعلمو حتى هو بالمجان. وهذيك step نساها ديال 150، لان ال 150 الهدف منها عندك هاد maroc.com plus ديال خمسة كافيه. هذه باش نوريوك الا سديتي على راسك 60 يوم شوف شنو ممكن يطلع منك. هذا هو الهدف، ماشي هو تعليم التجارة الالكترونيه. لا، التجارة الالكترونية سالينا منها. التجارة الالكترونية الاخوان هي واحد حاصل تحصيل، التعلم ديالها سهل. لا، غادي نوريوك هذا الشيء، هذا هو الهدف من 150، ماشي هو تعلم التجارة الالكترونيه. نوريوك باللي ها انت ملي الناس ركزوا شوف شنو يقدروا يديروا من مختلف المجالات، يقدروا يفهموا، يقدروا يديروا نتائج. صافي، وحنا دايرينها كاع بالمجان، حتى واحد ما بقى يخلص شي ريال. ماشي معنى ان ملي كانت ب6 المليون كنتي حتى واحد ما تيجي sonner وكنا مرتاحين وهانيين والصداع ما كاينش. دابا هي une fois بنادم سمع بالمجان، وخويا وانا راه مقاوتيت عليا وكذا وانا هو اللي نستاهل. اهدى اهدى، الله يرحم لك الوالدين. راه في حياتي كنرتكب بزاف الاخطاء، ولكن انا حمار، انا حمار تنتعلم من الخطا. كان عليا حتى نمشي نسافر، غادي للشينوا ان شاء الله، حتى تما عاد نقولها وغادي نكون هاني، ما كاين حتى شي واحد كيفاش يوصل ليا ولا يبرزطني ولا الضغط ديال والو.